السلام عليكم شباب. جيسبر كو فو زالي بيان. الوغ غادي نكملوا الجزء الرابع من السلسله اللي بدينا ديال كيفاش طيح لك الفكره منين يكون قدامك شي بروبليم في الرياضيات، وغادي نكملوا في هذه الحلقه مع الريزونمون باغ اناليز سانتيز. في العباره من نوع الاكزيست كان واحد النوع من لي ريزونمون اللي تنسميوه لاناليز سانتيز، واللي هو بحال قلتي واحد لا ماجي، واحد لا ميثود اللي من خلالها ممكن انك تجبد اذا كانت شي حاجه مطلوبه منك انك تبينها راها كاينه، وباستعمال دي كالكول وباستعمال واحد النوع ديال التفكير. الوغ باش بلا ما نطول عليكم غنحاول انني نخلي لي فيديو يكونوا قصار باش هكا تقدروا انكم تتبعوا معايا. غادي ندوزوا لاول اكزامبل او لاول اكزرسيس اللي غيطلع قدامكم دابا في الشاشه بلا ما نكتبوا في الطابلو باش هكا يكون واضح لكم اكثر. غادي نكتب ديريكتومون لا سوليسيون في الطابلو كما كتشوفوا دابا في الشاشه. الاكزرسيس فيه سوا اف اون ابليكاسيون دو ار دون ار vérifiant quel que soit x appartenant à R, quel que soit y appartenant à R, quel que soit z appartenant à R, tel que si x est différent de y et x est différent de z, alors f de x moins f de y sur x moins y est égal à f de x moins f de z sur x moins z. واللي مطلوب منا هو اننا نمونطريو العباره التاليه اللي هي مونطري كيل اكزيست واحد لو كوبل A B appartenant à R2 tel que quel que soit x appartenant à R f de x كتساوي ax plus b. ça veut dire نبين ان f de x c'est une fonction affine اولا بالعربيه داله تالفيه، ونجبد ليها المعامل الموجه a le coefficient directeur، وبيان سور نجبد الارتب عند الاصل اللي هو b l'ordonnée à l'origine. alors فوالا هنا عندي عباره من نوع il existe انني نبينها. دونك اللي مطلوب مني انني نبين انه il existe واحد لو كوبل a b appartenant à R2 c'est bon tel que quel que soit x appartenant à R f de x كتكتب على شكل ax plus b. bien sûr étant donné هذيك l'assertion ولا هذيك العباره اللي عطاونا في الاول غنحاولوا اننا نستعملوها باش نبين هذه العباره اللي هي من نوع il existe. pourquoi راها من نوع il existe باسكو كتبدا لينا ب il existe، وبيان سور هنا مطلوب نبين انه il existe un couple يعني جوج ديال لي دوني، جوج ديال لي كونستانت a et b. الوغ ومادام جابت هالمناسبه فنشرح لكم المفهوم ديال الاسره او المفهوم ديال الفامي في الرياضيات، لحقاش هو واحد من اهم المفاهيم اللي غيساعدكم من بعد باش تستوعبوا بزاف ديال لي كونسيبت في الرياضيات. دونك كما كنت شرحت لكم قبل المفهوم ديال المجموعه غادي نعاود نذكر به دابا باسكو هو اللي من خلاله غنشرح لكم المفهوم ديال الاسره. دونك كنا قلنا باللي اون ابل انصامبل اون كوليكسيون دو كيلكو شوز، وهذاك الكيلكو شوز قلنا كنسميوه اليمون صافي. دونك هذاك لو كيلكو شوز قلنا كنسميوه اليمون. باغ اكزومبل هنا ا بي سي، دونك هادو سو سون دي زيليمون ديال هاد لونسومبل اللي غنوطيو نسميوه او سي بون. دونك عنده 3 ديال لي زيليمون، وبيان سور ماتيماتيكمون قلنا اننا كنرمزوا المجموعه في الرياضيات اولا كنحطوا العناصر ديال المجموعه اون ماتيماتيك اونتر اكولاد ما بين لمتين بحال بهذا الشكل هذا، وكنسدوه لاكولاد سي بون. دونك هذا هو المفهوم ديال المجموعه في الرياضيات. بيان سور المفهوم ديال المجموعه فيه واحد جوج الخصائص ما متوفرينش فيه. باغ اكزومبل المجموعه اللي فيها A B A فهي نفسها المجموعه اللي فيها A بي. صافي دير بالنسبه للمفهوم ديال المجموعه ما عندناش الحق اننا نعاودوا العنصر جوج المرات، يعني يكفي اننا نذكروه مره واحده فهو كيمثل راسو اون سول فوا. يعني ما عنديش الحق نكتب هذه الكتابه هذه، فالكتابه الصحيحه هي هذه، يعني العنصر ما كنعاودوش جوج مرات داخل المجموعه. ثاني حاجه ما كايناش عندي في مفهوم المجموعه هو لوغدر، يعني المجموعه A B هي النيت المجموعه بي ا، يعني فيما كتبتي اولا فيما حطيتي العنصر فما تيهمش لوغدر، ما كيهمناش بالنسبه للمجموعات. دونك هاد جوج ديال الخصائص هادو ما متوفرينش. الوغ لي ماتيماتيسيان العلماء ديال الرياضيات فكروا انهم يخترعوا واحد الكونسيبت جديد واللي غيعطيوه تسميه جديده بيان سور، واللي غادي يكون عنده الحق في هاد جوج ديال الخصائص هادو، يعني عنده الحق في لا ريبيتيسيون ولوغدر يكون فيه مهم. هذا المفهوم هذا هو اللي سموه مفهوم اسره او بالفرنسيه مفهوم فامي. او هذا المفهوم هذا هو نفس الشيء بحال المجموعه، يعني سي اون كوليكسيون دو كيلكو شوز، وهذوك لي كيلكو شوز قلنا كنسميوه اليمون. غير هو هنا بالنسبه لي فامي كيما هنايا كنرمزوا كنحطوا العناصر ديال المجموعه اونتر اكولاد، لي فامي غنحطوهم اونتر
بارونتيز. باغ اكزومبل عندي لا فامي ا بي سي دي فيها 4 ديال العناصر اللي هما ا بي و سي و دي. وبيان سور قلت لكم باللي هذا المفهوم الجديد اللي سميناه اون فامي فهو عنده الخاصيه ديال انه ممكن انني نعاود العنصر جوج المرات. باغ اكزومبل في لا فامي في لا رياليتي في الواقع لا فامي ممكن يكون شي اسره عندها واحد الاطفال اللي هما توام يعني عندها نفس الطفل منه جوج المرات. دونك هنا ممكن نلقاو مثلا ا بي سي دي ا يعني اولا 3 المرات يعني ممكن نلقاو العنصر يتعاود بزاف ديال المرات داخل هاد الاسره هذه. سي بون. ثاني حاجه اللي تزادت لينا في هذا المفهوم الجديد اللي هو مفهوم ديال الاسره هو لوردر. يعني لا فامي ا بي راها مختلفه على لا فامي بي ا. داكوغ دونك هنا لوردر مهم. وبيان سور كيما عندنا في الواقع لا فامي اللي فيها جوج ديال العناصر جوج ديال الافراد كنسميوها كوبل. يعني باغ اكزومبل ان كوبل هو واحد لا فام وواحد لوم مزوجين. سي بون. دونك هنا كنقولوا عليهم ان كوبل يعني اسره فيها جوج ديال العناصر. فحتى في الرياضيات الاسره اللي فيها جوج العناصر كنسميوها كوبل. باغ اكزومبل هنا هذا لو كوبل ا بي وهذا لو كوبل بي ا. هذا الكوبل ا بي مختلف على لو كوبل بي ا. سي بون. وبالنسبه لا فامي اللي فيها 3 ديال العناصر في الرياضيات كنسميوها تريبلي اولا 3 يوبلي. كنسميوها تريبلي اولا 3 ونحطوا يوبلي بحال هكا. وبيان سور لا فامي اللي فيها 4 ديال العناصر كنسميوها كوادر يوبلي اولا 4 يوبلي 4 يوبلي. وبيان سور اون جينيرال لا فامي اللي فيها ان عنصر كنسميوها ان يوبلي ان يوبلي اولا ان ليست اولا بارفوا كنسميوها ان ليست. صافي. لا فامي اللي فيها باغ اكزومبل x1 x2 حتى ل xn هذه كنسميوها ان يوبلي اولا ان ليست. صافي دير عندها ان عنصر. سي بون. دونك نلخصوا هذا المفهوم الجديد اللي هو مفهوم ديال لا فامي باسكو بناء عليه غادي تفهموا بزاف ديال المفاهيم في المستقبل سورتو المفهوم ديال سويت. ملي غنشرح الدرس ديالي سويت غادي نذكركم بهذا المفهوم هذا وبهذا الكونسيبت باسكو بي غنشرح لكم شنو هي اون سويت. قلنا ان انسامبل في الرياضيات هو واحد الكوليكسيون دو كيلكو شوز وهذاك لو كيلكو شوز كنسميوه اليمون. وبيان سور ما فيش جوج ديال الخصائص ما عنديش الحق في لا ريبيتيسيون ولوردر فيه ماشي مهم. سي بون. وقلنا العناصر ديالو كنحطوهم اونتر اكولاد بين لمتين. وبالنسبه للون فامي قلنا هو واحد المفهوم اخترعه علماء الرياضيات باش انهم يزيدوا هاد جوج الخاصيات اللي ما كاينينش عند لونسومبل اللي هو لا ريبيتيسيون ولوردر يكون مهم. وقلنا العناصر ديال اون فامي كنحطوهم اونتر بارونتيز. وقلنا باللي لا ريبيتيسيون عندي الحق فيها بحال في لا فامي في لا رياليتي يقدر يكون توام. سي بون. وبيان سور قلنا لوردر مهم باسكو هنا قلنا الكوبل ا بي ماشي هو الكوبل بي ا. وقلت لكم بيان سور باللي مفهوم الاسره راه انسبيري من الواقع. وبيان سور قلنا اون فامي اللي فيها جوج ديال العناصر فكنسميوها كوبل كيما في الرياليتي اسره اللي فيها غير الزوج والزوجه كنسميوهم كوبل. نرجعوا للسؤال ديالنا اللي هو نمونطريو ليكزيستونس ديال واحد لو كوبل ا بي بحيث هذاك لو كوبل ا بي كيفيريفي ليا هاد لا بروبريتي اللي عندي هنايا. كما شفتوا في التمرين فعندي واحد لا دوني اللي غنعتمد عليها باش انني نبروفي ليكزيستونس ديال هذاك لو كوبل ا بي. الوغ شنو هو الريزونمون باغ اناليز سانتيز؟ كما كتلاحظوا بلي السميه ديالو كتكون من جوج ديال العناصر جوج ديال لي بارتي. اول بارتي اللي هي اناليز. داكوغ اناليز. Ou bien sûr, la deuxième partie, il y a synthèse. Synthèse. Alors, la première partie, كلمة ديال analyse تعني تحليل يعني غير خصني نمشي نحلل هذاك لو بروبليم وندير دي بتي كالكول. داكور. En général, الا بغيت نبين العبارة il existe x appartenant à e tel que p de x. فلا بارتي ديال الاناليز شنو كنمشي ندير فيها؟ كناخذ واحد الورقه ديال الوسخ وكنقول فيها اوكي سوبوزون انا عندي داك لو اكس وكنبقى غادي كنقلب على دي بروبريتي ديال هذاك لو اكس اللي كيفيريفيهم ليا هذاك لو اكس.
سي بون. هادوك لي بروبريتي هما اللي غيخليوني انني نتانسبيرا وانني ندبر اولا نصنع هذاك لو اكس ونجي ونكتب في لا بارتي ديال لا سانتيز، هي لا بارتي اللي كنمشي وكنكتب فيها لا ديمونستراسيون، وكنجبد هادوك الناس اللي غنكتب لهم لا ديمونستراسيون كنجبد لهم داك لو اكس بحال جبدتو لهم من الشابو، بحال درت ان تور دو ماجي وجبدت لهم هذاك لو اكس انطلاقا من دي بتي كالكول واللي قدرت انني نتانسبيرا ونجبد دي بروبريتي منهم ديال اكس، وهكا نقدر نجي لهنا ونعطيهم هذاك لو اكس. وبيان سور فاش غنلقى داك لو اكس داك لو كانديدا اللي انا كنقلب عليه غنمشي نتحقق باللي اون فيت كي فيريفي ليا بي دو اكس. بيان سور ما نستعملش هذوك لي بروبريتي اللي انايا جبت من هاد لا بارتي اناليز باسكو انا سيبوزيت بي دو اكس راها فيريفي راها فري وانني جبت منها هذوك لي بروبريتي. هنا فاش غنبغي نتحقق غادي نمشي ندير دي كالكول ديريكت، وبيان سور حيت يكون عندي هذاك لو كانديدا غنقدر انني فاسيلمون نتاكد واش تيحقق ليا بي دو اكس. دونك هذه لا تيوري بصفه عامه باش اننا نفهموها ونحيدوا من هذا الشيء كامل. غندوزو نطبقوا هذه الهضره هذه على هاد لو بروبليم ونحاولوا اننا نجبدوا لا بارتي اناليز ونجبدوا لا بارتي سانتيز ونكتبوا لا ديمونستراسيون كما مطلوب منا اننا نكتبوها. سي بون. الوغ الشباب دابا غادي نخدموا عينينا مزيان وغنمشيو للوساخ ديالنا في ديك الورقه كما قلت لكم ونحاولوا اننا ندبروا على داك الا و بي. ردوا معايا البال غنقولوا supposons qu'il existe واحد الا و بي appartenant à R2. الوغ ردوا معايا البال باللي هنا الا كان واحد الا و بي تنتميو ل R2 اللي كيفيريفيو ليا انه كيلكو سوا quel que soit x appartenant à R f de x كتساوي ax plus b. دونك هادشي كنكتبو انا في الوسخ بيان سور. ردوا معايا البال بلي كيما كان x كينتمي ل R راه عندي هادشي، يعني عندي الحق نشوف نحسب الصوره ديال f de 0. ردوا معايا البال اش غادي يطرا f de 0 غنعوض بلاصه x ب0 غتعطيني a فوا 0 هي 0 plus b يعني f de 0 هي بي. عندي الحق نحسب اف دو 0 باسكو 0 كتنتمي ل ار، وعندي هاد الفورمول هادي صالحه كيلكو سوا اكس ابارتونون ا ار. دونك انا اختاريت اون بارتيكولير اختاريت اكس يكون هو 0 ومشيت عوضتو هنايا فلقيت ان اف دو 0 كتساوي هو بي. انا لقيت واحد الكانديدا بالنسبه لبي. سي بون. دونك دابا عوض 0 غناخذ اكس كيساوي 1. شوفوا شنو غادي يطرا. غنحسب اف دو 1 هي a فوا 1 هي a بلس b، و b شحال كنت لقيتها قبل هي f دو 0. دونك هذه هي a بلس f دو 0. دونك انا كنقلب على a ياك. دونك غندي هاد f دو 0 للجهه الاخرى غادي تكون عندي هنا f دو 1 موان f دو 0 كتساوي ليا a. دونك فوالا أنا دبرت على A هو F دو 1 موان F دو 0. كيفاش جبت B و A هو أنني سيبوزيت بلي راهم كاينين وبيان سور كيحققوا لي هاد لا بروبريتي هادي بالعينين ديالي. رديت البال بلي الا عوضت X بزيرو غنلقى B هو F دو 0 وإلا عوضت X ب 1 غنلقى A هو F دو 1 موان F دو 0. ودابا غادي ندوزو لا بارتي سانتيز واللي فيها غنكتبوا لا ريداكسيون اولا لا بروف بروبرومون دي. يعني دابا غنكتب لا سوليسيون ديالي اولا لا بروف بلي هاد العباره راها صحيحه، وهذا كما قلت لكم هذا جوست الوسخ ديالي، هذا جوست الوسخ اللي انا تانسبيريت منه. ودابا غنكتب البرهان بالشكل اللي غنقدمه لهذاك القارئ اللي غادي يقرا لا سوليسيون ديالي. وغنجي غنقول ليه بوزون a هو f de 1 moins f de 0 et b هو f de 0. يعني انا ما غنجيش نوري كيفاش انا تانسبيريت وكيفاش طاحت ليا الفكره ديال انني ناخذ a هو f de 1 moins f de 0 و b هو f de 0. هذاك الشيء غنخبيه وبحال غنجبدهم ليا من الشابو بحال درت ان تور دو ماجي. الوغ كما كنتو شفتوا في البدايه في ليكزارسيس في لينونسي اللي كانت عندنا، فاحنا كانت عندنا واحد لا دوني كتحققها ليا اف واللي هي كيلكو سوا اكس ابارتونون ا ار كيلكو سوا ايغريك ابارتونون ا ار كيلكو سوا زد ابارتونون ا ار الى اكس تدخل في ايغريك و اي. هاد لما كترمز ليا الاي كما كنا شفنا في الجزء الثاني ديال هاد السلسله هادي. دونك الى اكس كتخالف ليا ايغريك اي اكس كتخالف ليا زد
فهاد الشيء كيستلزم ان اف دو اكس موا اف دو y على اكس موا y كيساوي ليا اف دو اكس موا اف دو زد على اكس موان زد. وبيان سور هاد العباره هادي من نوع كيلكو سوا. علاش؟ لحقاش كتبدا بكيلكو سوا وما عنديش هنايا الاقواس باش نقولوا راه دو تيب امبليك يعني دو تيب الاستلزام. دونك هنا بما انها كتبدا بكيلكو سوا فهي عباره من نوع كيلكو سوا. تري بيان. وهاد العباره هذه خصني نستعملها باش نبين ان اف دو اكس كتساوي ا اكس بلس بي. سي بون. مي هنا غتردوا معايا البال باللي هاد الشيء هاد لا بروبريتي اللي عندي هنا صالحه بور تو اكس اي بور تو y اي بور تو زد. غير هو انا هنا غادي ناخذ اكس غنفيكسيه سوا اكس ابارتونون ار نفيكسي و y ما ناخذش كاع الايغريغات وزد ما غناخذش كاع لي زد. غادي ناخذ واحد الايغريغ بارتيكولير وواحد زد بارتيكولير. انا غادي نقول انا بالنسبه لي باغي غير واحد بوزون y هو 0 حيت هنا y كينتمي ل r كيلكو سوا y كينتمي ل r. انا خديت 0 هانتوما تعرفوا علاش. و زد غناخذو هو 1. سي بون. انا دابا مع هاد لابارتي هادي ديال الفيكساسيون فيكسيت اكس وفيكسيت y عطيتو اون فالور وزد حتى هو فيكسيتو عطيتو اون فالور. دابا غندوز لهاد لابارتي هذا غادي نشرط هاد الشرط هذا باش يكون عندي الحق نستعمل هاد ليغاليتي هادي تيلكو. الوغ هاد اكس لي فيكسيتو هاد y وزد اللي اختاريت نقول تيلكو اكس كتخالف ليا 0 يعني هاد y هذا اي اكس كتخالف ليا 1. سي بون. دونك انا فيكسيت اكس بحيث اكس تيخالف 0 كيخالف 1 و0 هو اللي كيلعب الدور ديال y و 1 هو اللي كيلعب ليا الدور ديال زد. سي بون. الوغ بما انه تحقق لي هذا الشرط هذا باكس و 0 و 1 عندي الحق نكتب هذه الكتابه هذه باسكو هذه عندي في لي دوني. داكوغ. دونك عندي الحق انني نكتب هاد ليغاليتي هذه بنفس هاد الرموز اللي كاينين عندنا هنا. الوغ غادي تكون هنا اف دو اكس غنخليها كما هي موان اف دو بيان سور y قلنا هو 0 وهنا غتكون عندي اكس موان 0 كتساوي ليا اف دو اكس موان اف دو 1 باسكو زد هو 1 اف دو 1 على اكس موان 1. سي بون. دونك وغادي نحاول انني نبسط هذه الكتابه هذه. هنا اكس موان 0 هي اكس. سي بون. دونك هنا غندير جداء الطرفين في جداء الوسطين غادي تولي لي هنا اف دو اكس موان اف دو 0 مضروبه في اكس موان 1 وهنا اف دو اكس موان اف دو 1 مضروبه في اكس موان 0 هي اكس. صافي. دونك فوا اكس. ونشر ونبسط هذا الشيء ونشوفوا شنو غيخرج لينا. دونك انا غتولي اكس اف دو اكس موان اف دو اكس موان اكس اف دو 0 بلس اف دو 0 وهنا غتولي ليا اكس اف دو اكس موان اكس اف دو 1. سي بون. هاد اكس اف دو اكس غتمشي مع هاد اكس اف دو اكس. سي بون. وهنا غادي نبسط هاد الكتابه اللي عندي هنا غنجي نكملوا في هاد لابارتي هنايا. دونك هادي ما بقاش دابا وسخ ولات ريداكسيون ولات بلاصه فين نكتب البروف باسكو ما بقاش لي سباس لتحت. دونك غنمسح هاد لابارتي هادي. دونك هنا اشنو اللي بقى عندي؟ بقات عندي موان اف دو اكس. غادي ندي هاد موان اكس اف دو 0 الجهه الاخرى غتولي ليا اكس اف دو 0 وندي هاد اف دو 0 حتى الجهه الاخرى تولي ليا موان اف دو 0 وهنا بقات ليا موان اكس اف دو 1. سي بون. الوغ هنا شنو ولات عندي هادي غنعمل بواحد اكس كاينه هنا. دونك هنا غتولي ليا اف دو 0 موان اف دو 1 هنا اكس وهنا موان اف دو 0. هاد الموان اللي كاين هنا غنضربو هنا. دونك غتولي ليا اف دو اكس كتساوي ليا غنضرب الموان هنا وهنا. هنا غتولي ليا اف دو 1 موان اف دو 0
هو x بلس f دو 0. وهذه شنو هي؟ هذه هي a. دونك f دو 1 موان f دو 0 هي a وانا غتولي مضروبه في x. شنو هي هذه؟ هي b. دونك f دو 0 هي b بلس b. الوغ f دو x كتساوي ليا ax بلس b. الوغ بهاد a وبهاد b اللي اقترحنا انطلاقا من داك الاناليز اللي درنا فسا مارش. راه بصح f دو x كتساوي ليا ax بلس b. وبيان سور x كينتمي ل r مي x انا افترضت تيخالف صفر و x تيخالف واحد. يعني هاد العباره اللي انا وصلت ليها هنا راه كيلكو سوا x صالحه، راه صالحه بور تو x appartenant à r. مي غنحيد منه الصفر والواحد. مي انا بغيتها تكون صالحه حتى بالنسبه للزيرو والواحد. سا مارش انطلاقا من هاد لي بروبوزيسيون هادو. راه الا عوضت هنا بزيرو غنلقى اف دو 0 هو بي صحيحه. وبيان سور الا عوضت اكس ب 1 غنلقى بلي اف دو 1 كيساوي ليا ا بلس اف دو 0. يعني ا كتساوي ليا هي اف دو 1 هو اف دو 0. دونك سا مارش. الوغ quel que soit x appartenant à r f de x راه كتساوي ax plus b. دونك شنو بينت باللي راه كاين واحد ال a وكاين واحد ال b بحيث quel que soit x appartenant à r f de x كتساوي ax plus b. وكثر من انني بينت راهم كاينين انا عطيتهم شحال كيساويو. قلت لكم باللي a كتساوي f دو 1 موان f دو 0 و b هو f دو 0. كيفاش وصلنا لهذوك الاقتراحات ديال a و b؟ وصلنا ليهم عن طريق شي حاجه سميناها اناليز. يعني درنا واحد لي بتي كالكول واستعملنا لي زيو، حاولنا اننا نتانسبيراو ولقينا اون فالور بروبوزي بور a اي بي ومشينا تاكدنا باللي راه هذا الشيء صحيح. صافي دير بينا عباره من نوع كلكو سوا فيكسينا لو اكس كينتمي لار واستعملنا واحد لا دوني اللي كانت معطيه لينا في ليكزيرسيس ومشينا خدينا جوست اون بارتيكولي لا فالور ديال y 0 ولا فالور ديال z هي 1 وطبقنا ديك ليغاليتي اللي كاينه عندنا في هذوك المعطيات وبقينا غاديين بدي كالكول حتى وصلنا باللي بالفعل f دو x راه هي ax بلس b. مي قلنا راها غير بوغ x كينتمي ل r من غير 0 1 وقلنا بلي اون فيت راه صالحه حتى بالنسبه للزيرو. الا عوضنا بالزيرو راه سا مارش ولا عوضنا بالان حتى هي سا مارش. الوغ وصلنا بلي بور تو اكس ابارتونون ار اف دو اكس كتساوي ا اكس بلس بي وثبتنا ليكزيستونس ديال واحد لو كوبل ا بي تيل كو سا مارش. دونك هذا ان بتي اكزومبل على الريزونمون باغ اناليز سانتيز واللي بينت لكم فيه اون فيت كيفاش كنديروا الوثائق، كيفاش كنديروا الاناليز، كيفاش كنديروا هذاك لا ماجي ديالنا باش اننا نصنعوا هذاك الشيء اللي بغينا نبينوا بلي راه اكزيست. الوغ غنخلي لكم دابا واحد الكيستيون اللي فيه غتستعملوا الاناليز سانتيز باش انكم هاد المره ماشي غتبينوا غير ليكزيستونس بل غتبينوا ليكزيستونس و لونيسيتي. سا فو دير غادي تستعملوا الرمز اكزيست ان سول اليمون اللي هو كنرمزوا ليه بهكا بالاليكسيس حداه هاد العلامه ديال التعجب. وي بيان سور كيما غتكونوا دابا كتشوفوا في الشاشه غادي نعطيكم جوست واحد لانديكاسيون كيفاش غادي ديروا لاناليز سانتيز باش تبروفيو لي هذيك ليكزيستونس ولونيسيتي. غتحاولوا انكم تبداو تبينوا لونيسيتي هي الاولى. في الغالب في كيسيون اللي تيكون فيهم لا بروف ديال ليكزيستونس ولونيسيتي كنحاولوا نبداو بلونيسيتي هي الاولى كنطرقوها بالاناليز سانتيز ومنها كانت انسبيراو بواحد لي دوني ديال هذاك الشيء اللي بغينا نبينوا اكزيست ومن تما كندوزو لا بارتي ديال ليكزيستونس وكنبروفيو ليكزيستونس. يعني غتبداو ليا بلونيسيتي هي الاولى طرقوا معاها وتانسبيراو منها باش دوزو ليا ليكزيستونس. دونك نتمنى انكم كلكم ديروا هذا ليكزيرسيس هذا باسكو لا براتيك مهم بزاف لكم الا بغيتو تطوروا اي مهاره. قد ما ترينيتي بزاف قد ما غادي تولي اكسبير في داكشي اللي بغيتي تتعلم. دونك غنخلي لكم ليمايل باش انكم ديروا لا كوريكسيون تصيفطوا ليا في ليمايل ونحاول انني نتفاعل معكم. هكا نقدر انني الا شفت شي ملاحظه نقدر انني نقولها في الفيديو الجاي باشكم تستافدوا اكثر. ونشوفوا في الحلقه الجايه الجزء الخامس ديال هذه السلسله هذه. تحيه لكم شباب، سلام.